اسمها غلاظة. انت حاجة سؤالي. ما تسألي علي. انت تسألتي بالاول. انت اللي عم تتغالظي. خلصونا ما انتوا انت اللي عم تتغالظي. انت اللي عم تتغالظي. شو غليظة. اي والله لا ناس والله. حريحوك يا شبة.